قمة مصرية أمريكية في البيت الأبيض يضع فيها الرئيس عبد الفتاح السيسي نظيره الأمريكي أمام وجهة النظر العربية بشأن حلول أزمات الشرق الأوسط. ومحكمة النقد المصرية ترفض طعن قيادات الإخوان المسلمين في قرار محكمة الجنايات إدراجهم في قوائم الكيانات الإرهابية. الحزبان الرئيسيان في إقليم كردستان العراقي يؤكدان أن مسألة الاستقلال حق طبيعي للشعب الكردي لإقامة دولته المستقلة، ويتفقان على تحديد موعد لطرح استفتاء شعبي على هذا الموضوع. قبيل ساعات من زيارتها للمنطقة، رئيسة الوزراء البريطانية تمتدح علاقات بلادها مع السعودية والأردن. وتقارير إعلامية في لندن تكشف بأن مشاركة القوات البريطانية الخاصة في عملية إنزال جوي شمال سوريا. والرئيس الفلسطيني يطالب الحكومة البريطانية بإلغاء الاحتفال بالذكرى المئوية لوعد بلور المشؤوم، وباعتذار تاريخي للشعب الفلسطيني عن هذا الخطأ، وبإقران هذه الخطوات بإعلان الاعتراف بدولة فلسطين المستقلة. طهران تفتح سجلات ترشيح لانتخابات الرئاسة ابتداء من 11 من أبريل الجاري. والجزائر تنفي صحة معلومات بثها الإعلام الإيراني على لسان رئيس الوزراء عبد الملك سلال. والبحرين تخفض من سجن زعيم المعارضة الشيعية المتهم بالتعاون مع إيران. الرئيس الأمريكي يحذر من أن الولايات المتحدة مستعدة للتصرف بشكل أحادي لإيقاف التهديد النووي لكوريا الشمالية إذا لم تقدم الصين المساعدات اللازمة لذلك. من صوت العرب أهلا بكم. أهلا بكم، ونبدأ النشرة من ملف العلاقات العربية الأمريكية، حيث تنعقد في البيت الأبيض في واشنطن اليوم القمة المصرية الأمريكية التي وصفت بالتاريخية. وقالت مصادر عربية مطلعة في العاصمة الأمريكية أن الرئيس المصري عبد الفتاح السيسي سيضع أمام الرئيس الأمريكي دونالد ترامب وجهة النظر العربية بشأن حل أزمة الشرق الأوسط، قبل أن يعرج على بيان الموقف المصري عن طبيعة التعاون المفترض بين البلدين وقضايا المنطقة العربية والحرب على الإرهاب. هذا وأجرى الرئيس المصري في مستهل زيارته للولايات المتحدة أمس 3 لقاءات، بدأها مع رئيس البنك الدولي ثم مع مسؤولي شركتين، إحداهما استثمارية والأخرى متخصصة في الصناعات العسكرية. وتستمر هذه الزيارة وهي الأولى إلى واشنطن لمدة 5 أيام، حيث تتضمن 5 مقابلات أساسية مع مسؤولين أمريكيين ودوليين غير القمة التي يعقدها اليوم الرئيس السيسي مع الرئيس الأمريكي. المزيد من التفاصيل حول هذه الزيارة وأهدافها في سياق تقرير مكتب صوت العرب من القاهرة. قمة مصرية أمريكية في البيت الأبيض تجمع بين الرئيس عبد الفتاح السيسي ونظيره دونالد ترامب. القمة هذه والتي تأتي بعد عجاف استمر لأكثر من 8 سنوات رآها بعض المحللين بأنها تعد فرصة قوية لدفع وتوطيد العلاقات الثنائية بين البلدين وإزالة الآثار الناجمة عن المواقف المتعنتة التي اتخذتها الولايات المتحدة الأمريكية تجاه القاهرة خلال الفترة الماضية. زيارة الرئيس عبد الفتاح السيسي بدعوة من الرئيس الأمريكي دونالد ترامب إلى الولايات المتحدة هي الزيارة الأولى منذ تولي الرئيس عبد الفتاح السيسي إلى الولايات المتحدة الأمريكية بدعوة من الإدارة الأمريكية. كان قد شارك من قبل في اجتماعات الجمعية العامة للأمم المتحدة أكثر من مرة، لكن هذه الزيارة هي زيارة على المستوى الرسمي والشعبي والإقليمي. هي زيارة تبحث عمق العلاقات بين البلدين، بين مصر والولايات المتحدة في كافة مجالات التعاون الثنائي. ملفات عديدة وهامة على أولويات نقاشات السيسي وترامب في هذه القمة، لكن على ما يبدو أن ملف مكافحة الإرهاب سيكون هو الأبرز. الإرهاب هو الحدث الأبرز في القمة المصرية الأمريكية، نظرا لأن الإرهاب لا يهدد فقط الأمن القومي الإقليمي وإنما يهدد الأمن العالمي. الإرهاب الآن أصبح يطول جميع الدول، وبالتالي لا يمكن أن تتحمل دول العالم تبعات هذا الوحش أو هذا الإرهاب الأسود. وتكتسب زيارة السيسي للولايات المتحدة الأمريكية في هذا التوقيت أهمية خاصة نظرا للتطورات الكبيرة والمتصارعة التي تشهدها المنطقة العربية، بالإضافة إلى حجم التحديات الجسام التي تهدد أمن واستقرار البلدان العربية. العلاقات المصرية الأمريكية تفتح أبوابها من جديد
بعد حالة فتور لم تكن بالقليلة. علاقات يعقد الكثيرون عليها آمالا عريضة للوصول إلى حلحلة عاجلة وفاعلة للأزمات التي تشهدها المنطقة العربية. من القاهرة محمد زهران، صوت العرب. هذا وأكد الرئيس المصري أهمية الجهود المبذولة لمكافحة الإرهاب على كافة المستويات وخاصة المستوى الفكري والثقافي، قائلا إن جهود تجديد الخطاب الديني تمتد لتشمل ترسيخ الممارسات الإيجابية التي تعلي من قيم التسامح وقبول الآخر، مشيرا في هذا السياق إلى أن هذه الجهود تتطلب وقتا كي تأتي بثمارها. تصريحات الرئيس السيسي جاءت خلال لقائه ممثلين عن الجالية المصرية في الولايات المتحدة، حيث شدد على حرص الدولة المصرية على تحقيق المساواة الكاملة بين جميع مواطنيها وعدم التمييز بينهم على أساس ديني أو غيره، مؤكدا في الوقت ذاته أنه خلال الفترة القريبة المقبلة سيكون للشباب المصري دورا مؤثرا للغاية. وأوضح الرئيس المصري أن العلاقات المصرية الأمريكية تبنى من جديد، وهو شيء هام جدا خلال هذا التوقيت، حيث سيكون له مردود استراتيجي كبير. في غضون ذلك شددت حركة فتح الفلسطينية على أهمية مباحثات الرئيس المصري في واشنطن، وكذلك زيارة العاهل الأردني الملك عبد الله الثاني المقررة خلال الأيام المقبلة للولايات المتحدة، اللذين سيطرحان الموقف العربي بشأن القضية الفلسطينية الذي تم التوافق عليه خلال القمة العربية الأخيرة في عمان. وقال عضو اللجنة المركزية للحركة عزام الأحمد إن القيادة الفلسطينية تعول كثيرا على هذه المباحثات في دفع عملية السلام قدما للأمام ووقف الانتهاكات الإسرائيلية المتواصلة بحق الشعب الفلسطيني الأعزل ومقدساته. رفضت محكمة النقد المصرية طعنا قدمه 18 من قيادات الإخوان المسلمين بينهم المرشد محمد بديع ومحمد مهدي عاكف وسعد الكتاتني بعدم إدراجهم في قائمة الإرهاب. وأيدت محكمة النقد القرار الصادر عن محكمة الجنايات بإدراجهم بقوائم الكيانات الإرهابية، وضمت قائمة الطاعنين رموز الجماعة أمثال خيرت الشاطر ورشاد البيومي ومحمد البلتاجي وعصام العريان ومحمود عزت وحسام بكر وأحمد شوشة وآخرين. وعلى صعيد آخر أكد مصدر قضائي مصري إحالة أوراق الداعية وجدي غنيم واثنين آخرين إلى مفتي الجمهورية لأخذ رأيه الشرعي في إعدامهم بتهمة ارتكاب أعمال عنف والتحريض عليها. ونقل المصدر قوله إن محكمة الجنايات في القاهرة أحالت أوراق غنيم غيابيا ومتهمين آخرين حضوريا للمفتي، مشيرا إلى أن المحكمة حددت جلسة 29 من أبريل الجاري للنطق بالحكم في القضية التي تضم 8 متهمين. في تطورات المشهد السوري، كشفت صحيفة صن اللندنية عن مشاركة القوات الجوية البريطانية الخاصة إلى جانب قوات أمريكية مع قوات سوريا الديمقراطية في عملية السيطرة على سد الفرات ومطار الطبقة في سوريا. ونقلت الصحيفة عن مصدر عسكري قوله كانت هذه عملية متعمدة ومخططة جيدا لتحرير معقلين استراتيجيين، حيث قامت قوات النخبة البريطانية بعملية إنزال بالمظلات ليلا لدراسة نقاط القوة والضعف في تلك المنطقة. من جهتها فرضت قوات الجيش السوري سيطرتها الكاملة على جبل أبو الظهور الاستراتيجي في ريف حمص، مكبدة إرهابي داعش خسائر كبيرة في الأفراد والعتاد. وقد استكملت القوات الحكومية السورية عملياتها في ملاحقة عناصر التنظيم الإرهابي، وسيطرت ناريا على سد أبو قلة ووادي الحسو شمال غرب المحطة الرابعة ب 12 كيلومتر، موسعة بذلك نطاق سيطرتها في المنطقة. يأتي هذا فيما أسقطت قوات الجيش السوري طائرتين مسيرتين مفخختين بكميات من الذخيرة ومدفعا ثقيلا إرهابي تنظيم جبهة النصرة والمجموعة المنضوية تحت زعامته بريف اللاذقية الشمالي. وفي بيروت وفي موضوع ذي صلة وثيقة بالأزمة السورية، دعا رئيس الحكومة اللبنانية سعد الحريري المجتمع الدولي إلى تحمل مسؤولياته تجاه النازحين السوريين في لبنان، لأنه لم يعد باستطاعة الدولة اللبنانية تحمل أعباء 1.5 مليون نازح سوري، محذرا أن بلاده ستكون مجبرة على اتخاذ خطوات لنقل النازحين إلى أماكن غير لبنان. وأكد الحريري أن الشعب السوري هو الوحيد الذي يجب أن يحدد قيادته، موضحا أن التغيير السياسي في سوريا يحدث فقط عبر جلوس كل القوى السياسية حول الطاولة والاتفاق على كيفية إدارة المرحلة الانتقالية.